بنياتي خواتاتي خوتي كلكم بنياتي، جبت لكم واحد الخلطه رائعه. كاع اللي كيعانيو العائله كلها، هاد الخلطه اللي كتليق العائله كلها، اللي عنده مشاكل ديال الكحه، اللي عنده الام من الراس، الام المفاصل، ضيق التنفس. يعني جبت لكم واحد الخلطه سحريه غادي تهنيكم من ادويه ديال الصيدليه. بدهنه واحده قبل النوم غادي تهناو وغترحموا لي والدي عليها، لانها خلطه رائعه كتليق للكبار، للصغار، الحوامل، الاطفال، الرضع. يعني هذه الخلطه رائعه. تابعوا الفيديو من الاول الى الاخر. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد وفي وصفه جديده وفي نهار جديد. اليوم بنياتي نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيده وبكل ما كتمنوا بنياتي، داخل الوطن وخارج الوطن. تحت الطلب المتتبعات والمتتبعين بغاو وصفه لعلاج الكحه وضيق التنفس. مخفاكم هاد الايام ولات الناس كيعانيو من ضيق التنفس والكحه، لان باقيين مدين على الصيف وباقيين كيتعراو وباقيين ما كيلبسوش، كيضربهم كيطرشهم من البرد. هاد الوصفه رائعه جدا من تراث اجداد، واحد الخلطه متكونه من هاد الوصفه من داك الشيء. يعني جبتها لكم من قاع البير، كتقضي على ضيق التنفس، كتقضي على الكحه، اي الم عندك في الصدر، في الظهر، في الركب، في مكان. هاد الوصفه كتليق مزيان لتدليك المناطق زوينه. كتقضي على مشاكل ديال الروماتيزم، اللي كان الكبار عندهم الروماتيزم والم الركب، كتقضي على هاد المشاكل. اي الم عندك لا في الصدر ولا في الظهر ولا في الكتاف ولا في اي منطقه، ديروا هاد الخلطه دهنوها، راها غادي ترحموا لي والدي عليها، لانها وصفه رائعه ومجربه من الاجداد، من تراث الاجداد. جبتها لكم من قاع البير كما كنقولوا. غير تبعوا الوصفه من الاول الى الاخر، وما تنساوش بنياتي اللايك في الفيديو والبارطاج مع المرضى اللي محتاجين هذه الوصفه، ولكم الاجر والثواب. بسم الله على بركة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المكونات على الوصفة إن شاء الله بهذا واحد المكون راه معروف كانوا كيديروه من أجدادنا. هذا المكون وكيكون هذا المكون في الصيدلية أو في البارافارماسي. هذا المكون هو فابوفيك. فابوفيك هو اللي كيكون مصنوع من الفليو والنعناع وشي أعشاب مزيان، كيحيدو ضيق التنفس وتيحيدو حتى كيسخن حتى الصدر ويسخن الظهر، ما كيخليش المشاكل ديال الكحه نهائيا. كنا كنديروا الاطفال ديالنا الرضع الا تصابوا بالكحه كنديروه ليهم. راه زوين هذا المكون. هذا المكون الا بغيتو شريو من عند البارا، كيكون ناقص الثمن مع الفارماسيان. الفارماسي كيبيعوه ب 35 درهم، اما البارا كيبيعوه ب 23 درهم. هانتوما كيفاش كيكون رائحه الفليو والنعناع، في اعشاب رائعه. هذا فيك راه معروف، اللي شافوه غادي تفكروا ها هو سميتو، غير السميه اللي تبدلت، كان كيتسمى بفيك فقط، دوكا ولاو يسميوه فابوفيك. فابوفيك يعني هواء، كيخرج واحد التنفس، كيولي عندك تنفس في الرئتين في الجيوب الانفيه، ما كيبقاش عندكم يعني ضيق التنفس. زوين هذا المكون. المكون الاول هو هذا ان شاء الله اللي غنحتاجه. المكون الثاني ان شاء الله هو الفازلين. الفازلين راه حتى هو مزيان في هذه الوصفه. الفازلين والفيك اللي كنحتاجو في هذه الوصفه. وغنرجع نزيد على شي مكونات بشويه غنوريكم بنياتي الوصفه من اول لاخر. وصفه رائعه، راها خلطه، واحد الخلطه من مكونات صحيه وعندك في المطبخ ديالك، غادي ديريهم وغتشكريني عليهم وغادي ترحمي والدي عليهم. اولا غناخذوا واحد الانيه او كاسرول او مقلاة صغيره، غنوضعوا فيها زيت الزيتون. هانتوما تشوفوا زيتون قيمه نص كاس تاع زيت الزيتون بحال هكا. وهاد زيت الزيتون غنمشي وندفيو على النار، عين ندفيو، ما غاديش نخليوه يغلي، ندفيو يولي شديد شويه الحراره، وغنجيبو نكملوا طريقه تحضير الوصفه ان شاء الله.
بسم الله على بركة الله. خليت زيت الزيتون كيدفى لينا فوق النار مهيلة، على بحال الشمعة. خليته ودغيا غنبدا لكم بالمكونات الاخرين. كناخذوا هاد الانيه ديال الزجاجيه بالاحتفاظ بالخلطه بحال هكايا، وغناخذ فيك غناخذ منه واحد المعلقه تكون كبيره بحال هكا. هانتوما معلقه كبيره، ها هي ريحتو رائع، ريحة الفليو كتعطي هاد الريحة زوينة. غنحط هاد المعلقة هنا، وغناخد معلقة ديال الفازلين متساوية مع الفيك. هانتوما معلقة ديال الفازلين زوينه تصاوبوها في هاد البرد وتحتفظوا بها باش من نهار تحتاجوها تلقاوها مزيانه كاينه. غنزيد هاد المكونات على هاد الفيك، نزيد هاد يعني الفازين غنزيدو على هاد المكونات. اش غندير بنياتي؟ غناخد الكمون. هانتوما الكمون البلدي، غناخد منه جهد نص معلقه ديال الكمون، او معلقه يعني، او معلقه ديال الكمون. غنزيدو واحد المكون، هي معلقه ديال القرنفل مطحون او المسمار او عود النوار. كطحنوه وكتاخدو معلقه صغيره عامه بومبي بحال هكا على هاد المكونات. وكنزيدو واحد المكون اخر، هي واحد نص معلقه او راس معلقه ديال الملح العادي اللي كنطيبو به ديال الطعام. صافي هادو هما المكونات. دوكا غادي نجيب الزيت اللي هو دفا لينا يعني سخن لينا، غنرجعو ليكم. بسم الله. بعد ما صافي دفا ليا هاد الزيت، يعني دفا زعما ولا الحراره ديالته مرتفعه، كنزيدو واحد بشويه كنزيدوش مره واحده، كنزيدو واحد شويه بحال هكايا وغنخلطو. زدت قيمه 2 معالق او لا اكثر، وغنبدا نخلط المكونات بحال هكا. حاول نخلط نمجج كل العناصر. هانتوما كيما كتشوفوا ما نديرش الزيت كامل باش نشوف الزيت المقدار اللي غادي نزيد. ما نلحقش نزيد تنشوف المقدار اللي غادي يقدني بحال هكا. غنخلط العناصر مزيان. هانتي كيفاش غنخلط، هانت شوفوا كيفاش خلط. انا غنقرب لكم تشوفوا. هانت غنخلطو مزيان العناصر كلها باش تنسجم، من فازلين من فيك. وبغيت نقول لكم فيك راه فيه الكافور البلدي ايضا. هذا الكافور البلدي راه معروف انه كيحيد البروده في المفاصل. علاش مزيان؟ حتى اللي عنده المفاصل ديال الركب مزيان هاد الخلطه، لان هذاك فيك لا قريتو العلبه اللي عليها وتعرفوا المكونات منها غتاخذوه مع البارافارماسي. راه زوين. هانتوما كيفاش غيتخلط مزيان ينسجم. نخلطو. الا احتاجينا الزيت نديروه، ما احتاجيناش ما نديروش. يعني درت واحد قيمته 4 كاس، انا درت نص كاس ولكن خديت على النص ديالو. هانتوما ها هو قدني. شوفوا هانتوما كيفاش هذا هو التكسير اللي محتاجين باش نقدروا ندهنوه. هانتوما طريقه واعره. هانتوما كيفاش كيكون. شوفوا كيفاش نخلطو مزيان. حاولوا نخلطو. هانتوما شوف التخليطه ديالتها كيفاش رائع. واحد الريحه منها، ريحه القرنفل، ريحه الفيك، ريحه يعني الكمون، زيت الزيتون. ما نقولش لكم هاد الخلطه راه من التراث ديالنا. واحد الخلطه رائعه. ما غتندموش الا صوبتوها بنياتي. غادي تشكروني عليها وغترحموا ليا والديا على هاد الخلطه الرائعه. غادي
غادي تنفعكم في هذا البرد. لا ضربكم وليداتكم ولا نتوما الكبار والصغار الاطفال المرضعات كلكم ديروا هاد الخلطه، راها رائعه. هذه هي الخلطه ديالتنا، راها وجدات لينا، ها نتوما كتشوفوا، ها هي خلطه ممتازه. وغادي ملي غتبقى عندكم راه غتبقى غادي تجمد ليكم ملي تبغيو ديروها. يعني خلطوها مزيان بالمعلقه ولا زيدوا عليها شويه الزيت، الزيتون يكون دافي، وتعاودوا تحلوها وديروا ليها بحال هاد الطريقه اللي درت ليها انايا، تخلطوها وتستعملوها. دوكا غننتقلوا طريقه الاستعمال. طريقه الاستعمال ساهله ماهله. اللي عنده الام ديال الراس او عنده الانفلونزا وعنده يعني كيكون عنده تنفس ما كيكونش عنده، ما كيقدرش يشم، ما يقدر والو، يديرها في الليل، يدلك بها المنطقه ديال الصدر ديالو، بحال هكا يدير الصدر ديالو ويدلك المنطقه مزيان، يقوي مزيان ويدلك هذيك المنطقه ديال الصدر مزيان، ويعاود يدلك الظهر ديالو حتى هو مزيان، ويدلك حتى الجبهه، حتى الجبين ديالو، الجبهه ديالو الا كان عنده الراس كيضرو يدلك الجبين ديالو مزيان، ويشم شويه في الانف ديالو. ومني بغى ينعس يدير هذه الطريقه. وايضا يدير حتى القاع ديال الرجليه، ديك الكف ديال الرجلينا اللي كنمشيو عليها، حتى هي دهنها مزيان بحال هكايا، لان من الرجلين كيطلع لنا العروق للراس، ما كيبقاش عندنا الالم ديال الراس. بالنسبه للكبار، بالنسبه للصغار حتى هما كذلك، دلكوا ليهم، كنقولوا حنا نصمتوا الدري الصغير، كنشدوه كندلكوا ليه الصدر ديالو والظهر ديالو، ونديروا ليه السماط، يعني كنمطوه ولا كنراديه. لا كان طفل ديروا ليه عادي، ديروا ليه تحت الملابس ديالو ديريكت الصدر ديالو في الظهر ديالو، وتحت الكف ديالو، الكف ديال رجليه ديروا ليه بحال هكايا، دلكوا ليه مزيان تحت الكف ديال رجليه، وديروا ليه تقيشرات وخليه ينعس عليها. راه غادي يصبح كانه لم يكن شيئا، ما كاين لا مرض لا والو. وبالنسبه للنساء والرجال اللي عندهم الم المفاصل الركب، كيقدروش يصليو بالركب ديالهم، يديروه الركب ديالهم، يدهنوا الركبه ديالهم مزيان في اي وقت، يا الصباح يا كيف ما بانت حسيتي بالم ديال الركبه، دهني ديك المنطقه وغلفيها بشي باندا ولبسي عليها السربال ديالك، وتفكريني ما غاديش يبقى عندك الم ديال الركب نهائيا، لان هاد فيك فيه محتوى رائع وهو الكافور البلدي. كافور البلدي راه فايته داير لكم واحد الفيديو عليه. راه كافور البلدي راه رائع للمفاصل، يعني من داكشي المفاصل والام كلشي، الكتاف، الام الظهر، حتى اسفل الظهر. الا كان عند الانسان عنده الم في اسفل الظهر يدهن اسفل الظهر بهاد الخلطه. اش غنقول لكم، هاد الخلطه ديروها في الفارماسيان ديالكم، احتفظوا بها، صوبوها وديروها في الفارماسيان ديالكم، غتكون معتمده عندكم للاطفال الكبار الصغار اللي كيرضعوا لكلشي، للحوامل ايضا. ونتمنى بنياتي وصلت لنهايه الفيديو تكونوا شفتوا الوصفه من اول الى اخر. بهذه الوصفه اللي هي شفتوا هذه الخلطه رائعه من اول اليوم غتبان لكم النتيجه. ما غاديش يبقى عندكم المشاكل ديال ضيق التنفس، الكحه والظهر والمفاصل واي حاجه اللي كتضركم. راها وصفه رائعه ومجربه باذن الله، وغديروها وتحتفظوا بها عادي. ما تحتفظوا بها في الثلاجه لا في والو، عادي غير غطيوه بالغطاء هكا. هاد العبوه تغطوها بالغطاء وتحتفظوا بها، هي غتجمد وانتم ملي تبغوا ديروها كتحركوها. وبالنسبه للحوامل راه مزيان، الاطفال الرضع هاد الخلطه راها رائعه، واعره من داكشي، رائحتها مستحبه. يعني هاد الخلطه ديروها للعائله كاملين. هذه هي الوصفه ديالتي، ونتمنى تكون عجبتكم. وإلا عجبتكم بنياتي بارطاجيوها مع المرضى المحتاجينها، انشروها ولكم الاجر والثواب ان شاء الله. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.